بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الأعزاء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اليوم جينا لكم بوصفة جديدة وهي حال القهوة. مكوناتها 2 كوب سميد، 2 كوب سميد زي ما حكينا، 2 كوب طحين، رشة ملح، معلقة صغيرة بيكنج باودر. حركهم كلهم مع بعض. نص كاس زيت، مستمر في دعكهم. نستمر في دعكهم زي ما انتم شايفين لغاية ما تتشرب السميد والطحين نص كاسة الزيت. لقيت من نضيف معلقة صغيرة خميرة، معلقتين كبار سكر، بعد ما فركنا السميد بالزيت نعجنهم. نحتاج لعجنهم كاستين إلا ربع حليب. نستمر في عجنهم لغاية ما نوصل للقوام المطلوب. وهيك خلصنا عجن على القهوة. بالنسبة للحليب بيكون دافي. الكاس الثاني إلا ربع محتاجش منها إلا نص الكمية، يعني أحيانا ممكن تخلص الكمية كلها تحتاجيها وممكن تحتاج لأقل حسب نوعية السميد والطحين اللي بتستخدميها. نتركها تخمر نص ساعة بنرجع لكم إن شاء الله. رجعنا لكم متابعينا بعد ما خمرت معنا العجينة وقطعناها بهذا الشكل. نيجي هنا نضربها. بعد ما راقناها زي ما انتم شايفين بهذه الصورة بدنا نقطعها لدوائر. اي اشي عندك ممكن تقطعي فيه. ما قطعتش بعد ما قطعناها بهذا الشكل زي ما انتم شايفين بنيجي هين بنحشيها بالجبنة. اي نوع جبنة عندك ممكن تحشيها بهذا الشكل. لقيت بدنا ننقلكم القطعة الثانية تشكيلة جديدة.
نيجي هنا نقسمها نصين ونحط حشوة جديدة برضو. القطعة السابقة حشيناها بجبنة، القطعة هذه بنحشيها بتمر أو عجوة اللي موجود عندكم. أنا عندي شوية تمر فصفتها وعجنتها زي ما انتم شايفين بهذا الشكل. نيجي هنا بنلفها بهذا الشكل. بنمد التمر هيك وبنلف عليها هيك. بعد ما جهزنا حلى القهوة وحشيناه زي ما انتم شايفين، بدنا نقلي، بكون محمين الزيت على الاخر وبنقليه بهذا الشكل. بهذا الشكل وبنطلعها على القطر البارد. لازم لونها يكون كتير محمر وحلو. هذا الشكل نحطها على القطر البارد. زي ما انتم شايفين هي حلى القهوة اصبح عندنا جاهز. بعد ما طلعناه من القطر زيناه بالفستق الحلبي زي ما انتم شايفين، والتزيين طبعا اختياري. وصحة وعافية، جربوها تعجبكم كتير. ما تنسونا بالاشتراك في قناتي.